سلام سلام، ان شاء الله يا ربي تكونوا في صحة جيدة وتكونوا بخير يا رب العالمين. انا بخير والحمد لله. كما راكم تشوفوا اليوم حبيت في هذا البرد القارص حبيت ندير لكم bouillon تاع الكابويه مع العدس الاحمر، طريقه ولا اروع، طريقه صحية وسهلة وخفيفة. المقادير كما راكم تشوفوا فيهم راهم قدامكم، الطريقة راهي مبسطة قدامكم كيما راكم تشوفوا. ولكن اليوم حبيت ندردش شوية معكم حبيباتي. اللي راهو يشوف دوكا هكذا تشوف في الفيديو تاعي، نقول لكم مشتركات القدم نقول لكم يا اهلا وسهلا بكم، القدم عفوا، والجدد ايضا نقول لكم يا اهلا وسهلا بكم. ولكن يا حبيباتي ما راكمش ناشطين معايا في القناة ديالي، les j'aime راهم قلال بزاف يا البنات، المشاهدة أيضا راهي ناقصة بزاف بزاف، ما عرفتش وعلاه، مع أنه عندي محتوى شباب، يعني محتوى تاع الطبخ كيما راكم تشوفوا. يعني اليوم حبيت نحكي شوية معاكم البنات، كيما تعرفوني يعني أنا شاف تاع الطبخ، يعني دايرة محتوى شباب، يعني راني ندير كامل المجهود ديالي باش نجيب لكم des recettes يعني ناجحين 100% وسهلين، وكيما يقول لك يفيدوكم ويفيدوا العائلة ديالكم، surtout المبتدئات و surtout البنات اللي راهم متزوجين جدد. ما كاش اللي راهو زاد معلم يا البنات، كيما يقول لك هذا يعلم هذا، هذه تعلم هذه وهذا. ومهما قريتي ووصلتي ومهما كانت عندك شهادة عليا، طبيبة أو مهندسة أو يعني مهما كانت عندك الدراسة تاعك، تبقاي أنت ست البيت كما نقولوها احنا. ترجعي وتعاودي تريحي في الدار، تطيبي العائلة تاعك وتوجدي العائلة تاعك. ولهذا الطبخ من الأولويات تاع المرأة كما نقولوها احنا. نسيو دائما نجيب لكم les recettes كما قلت لكم، نسيو نجيب لكم les recettes اللي تساعدكم البنات، les recettes متواضعة، اطباق يعني صحية، يعني vraiment نبذلوا كامل المجهود ديالكم. وحنا ماشي انا نهضر على نفسي، انا ماشي نجيب لكم la recette هكذا وخلاص، انا حتى نجربها وقريت عليها وسيت عليها باش نحطها لكم يا البنات. وماشي اعوذ بالله من كلمة انا ماشي chef n'importe chef، يعني نحط هكذا ونغنشق ونحط non. انا كي نحط لكم وصفه كما راكم تشوفوا كل حاجة قدامكم، سواء من نقا، سواء من البنه، سواء من الوصفات، يعني الوصفة ناجحة 100%، فهمتوني البنات. ولكن نتوما ما راكوش ناشطين معايا في اليوتيوب، يعني ما راكوش تدعمونا كامل يا البنات. هكذا كيما يقولش الواحد شحال نخطر هكذا نسي نقول لا خلاص نحبس هاد القناة وصاي. ولكن كاين ناس تشجعني، والله العظيم كيما كان قبل ما عنديش الهاتف، même كان عندي الهاتف وخسر لي، ولكن الحمد لله كاين اشخاص يحبوني يشجعوني يقولوا لي شاف لازم تكملي، لازمك تخدمي، لازمك ديري، ونعاود نرجع لكم. كما يقول لكم عندي اشغالات، عندي مشاغل كما يقولوها، ولكن انا دائما نسيي نجيب لكم وصفات ناجحة. ولكن يا البنات نتوما كنتوا تبخلوا بزاف عليا ب les j'aime، les j'aime كاع ما مش طالعين، وكما كما تعرفوا كي يكونوا les j'aime ماشي طالعين القناة ماهيش راح تتعرف. يا البنات شجعونا شوية، بارطاجيونا شوية، حطونا في les groupes تاعكم، هذه حاجة شابه باش تعم كامل الفائدة على الجميع. كما يقول لك هذه توري لهذه، ماهيش حاجة تافهة ولا حاجة اللي ما تستاهلش باش ما ديروا لهاش les j'aime، فهمتوني البنات. les commentaires ما كاش كاع البنات، تعاليق والو. ولهذا كما يقول لك نتمنى من كل قلبي، انا ماشي باش راني نشكي لكم ولا حاجة، ولكن لازم انا القناة تاعي على الاقل لازمها تتعرف، كيما تتعرفش هكذا شغل راني قاعدة نضيع في وقتي، فهمتوني. donc انا راني نتعب وراني نشقى وراني نحط لكم les vidéos، نتوما كاع ماشي خسارة في هذاك ال j'aime، ماشي خسارة في هذاك commentaire كي تكتبي لي يعطيك الصحة شاف ولا بارك الله فيك، تحكي لحبيبتك عليا ولا تبارطاجيني في les groupes تاعكم. donc والله يعجز اللسان عن الكلام. اليوم قلت لها نحكي معاكم، ما فيها حتى حاجة كما يقولوها، الوصفة راهي قدامكم واضحة وضوح كما يقولوها. قلت نحكي معكم خياتي العزاز. انا نتمنى من كل قلبي تبرطاجيو هذه القناة وتبرطاجيو هذه الوصفات الجميلة، لانكم مع شاف متمكنة، يعني الشاف الله يبارك. انا عندي وصفات يعني وصفات مذهلة، والله يا البنات نحلم حلم تاعي، نحلم نحل مدرسه تاع الطبخ، surtout هنا في العاصمة، ولا غير يحلوا فيا البنات باش نعلمهم باش، ولكن انا حابة تكون عندي تاعي مدرسه تاعي انا. ولهذا نتمنى من كل قلبي تبرطاجيوني وتشجعوني باش يطلعوا لي les j'aime تاوعي، باش بليتو ديروا لي les j'aime باش القناة تاعي تعرف وتولي معروفة. هكذا نحل لكم هنا مدرسه ان شاء الله، ولما لا تولوا تجوا عندي تقراو. هذه الدنيا كما يقول لك. كما يقولك توليو تشوفوني هكذا قدامكم، تقراو على يدي قدام كما يقولوها على طبيعتي، على كما يقولوها على المباشر، فهمتوني البنات؟ نتمنى من كل قلبي يعني vraiment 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 البنات تحسوا بيا وتبرطاجي، ماشي خسارة داك ال j'aime راهو باطل، ال commentaire راهو باطل، 5 دقائق يعني مليحة كي تبرطاجوني هكذا، هذه تعم الفائدة على الجميع. نتمنى ان شاء الله ما نقولش كثرت الهضرة بزاف بزاف خياتي العزاز. كما شفتوا الوصفة تاع اليوم كما قلت لكم، نتاع الكابويه مع العدس الاحمر، مقادير بسيطة جدا، صحية 100%، مع هذا البرد عطوها لولادكم، مفيدة للاطفال ديالكم ومفيدة نتوما تانيك. كما يقول لك، هذه هي الطريقة راكم شفتوها، بلا ما نشرح لكم، يعني الفيديو قدامكم شفتوا مليح مليح، فهمتوني البنات؟ قدامكم كلش. وهذه هي، نتمناو كما نتمنى من كل قلبي تزيدوا كما قلت لكم البنات تشجعوني وتدعموني. هذه هي، هذا واش راني متمنيه. كيما شفتوا هاي لك la soupe تاعنا وجدت، شفتوها كيفاش جات البنات؟ انا درتها شوية خاطره، ما درتهاش بزاف، هذيك تولي لكم البنات، تحبوا ديروها خاطره، تحبوا تزيدوا لها ديروها خفيفة، نتوما ما حبيتوا تقدموها باين التقديم تاعها هاوليك، كل وحده تقدم على الطريقة الخاصة تاعها. نتمنى يكون ما كثرتش عليكم الهضرة مرة اخرى، نتمنى تعجبكم هذه الطريقة. نقول لكم الى اللقاء في الملتقى، مع السلامة.